أنا اسمي صباح جاسم محمد مهدي الشمري، من مواليد 1956، ساكن باب البيض الغربي، يسموها منطقة الطوافة، ولدي 9 أطفال يعني كبيرين بالعمر، وكنت عسكري سابقا بالقوى الجوية، وانحاليت على التقاعد بوقت السقوط. وأنا حاليا كاسب عندي جراج مال سيارات، وقوف سيارات، وتتردد عندي أشكال. قسم من الشرطة نقطة سيطرة تصير عندي بالهذه. احنا جانا أمر في وقتها من نسوي كاميرات بكل المحلات وبكل الساحات، فهذا اللي موجود. فبدخول داعش الساعة يوم 28/6 الساعة ب2 بالليل صارت مداهمة على بيتي. أنا متزوج نسوان 2، فكل بيت واحد. أنا كنت نايم بذيك الليلة عند مرتي الثانية، فهم مداهمين بيتي الأول اللي هي حرمتي الكبيرة، فماخذين ابني الكبير وابني الصغير، لأن هم كانوا ساكنين معايا، ما طالعين، ما متزوجين، طالعين برا، متزوجين وساكنين معايا بالبيت. فجو يداهموهم، ومن ضمنهم بنتي كانت خطار، هي متزوجة بدهوك، كانت خطار عندي الكبيرة. فمن داهموهم واخذوهم قامت تحكي، هم سووا اخذوها لكون رجلها كردي. الثاني هم كلهم ماخذيهم خاليهم بسيارة برا بالمنطقة، ورجعوا علي على البيت الثاني، داهموني الساعة ب2، دقوا الباب، طلعت جروني، قالوا انت صباح ابو رائد؟ نعم. جروني. من جروني اخذوني مكتف وين على السيارة اللي اثاري بها ولدي وبنتي، ومن ضمنها اكو نسوان جيراننا همينا موجودات وجيراننا ولد همينا ويانا، سيارة كبيرة من هاي الكوستر. فصعدونا، اخذونا وين؟ على المستشفى الجمهوري القديم، اكو سجن الاحداث دخلونا بيه. من دخلونا، اول ما دخلونا فتشونا واحد واحد طبعا، واكو واحد ملتحي رجال كبير بالعمر قال اني بالامنيه، ما سأل، ما حكى ويانا، بس اخذ الاوراق والساعه وما اعرف ايش كلهن هذني شالوهن والهويات. ذبونا بالسجن بالقاعه، قاعه رقم 2. احنا الليل كله تعرف ما نايمين، ما نعرف احنا عليه جايبينه. فخلونا نبات الى الصبح، قعدونا من الساعه 4 الصبح. هم عندهم ما يخلون احد ينام، 4 الصبح لازم تقعد تصلي. فصلينا وظلينا قاعدين. جتي ورا ساعتين قاموا يصحون باسمانا واحد واحد تحقيق. اول ما دزوا علي اكو غرفه من تطلع من التوقيف، غرفه داخليه ثانيه، اكو قاعه ثانيه، مو قاعه يعني مال سجن، وانما غرفه مال تحقيق جوا، هيك مثل بها حديقه قدامها بسيطه يعني. فمشدود عيوني وايدي مكلبشه، وقعدوني على كرسي، واكو واحد فوق راسي يحقق وياي. اول ما قال لي انت ابو رائد، انت خوش زلمه، ليش انت شيعي؟ قلت والله انا مو شيعي، انا سني. قال لا انت شيعي وتوزعون هريسه بالمنطقه مالتكم كل سنه من يصير الشغله مال الموكب. قلت والله انا عندي بنيه من البنات عندها نذر، والنذر هذا دائمي، كل سنه توزع هريسه، فهي تطبخها، انا اجيب لها اياه ونوزعها على الجيران. احنا ما عندنا موكب، احنا على المنطقه نوزع هريسه، وبوقت الرسول هم نسوي حلويات ونوزع. فعندنا يعني هاي شغله ما اعتقد بيها في الشيء. فاني سني لان اني معروف، وتسال تقدر تسال بالمنطقه.
قال هذا حكي يفيدك، انت ليش تخلي الشرطة تيجي توقف يمك بالساحة مال السيارات؟ قلت له انتو هاي حكومة ما تقدر تمنع انت سيطرة توقف يمك، تروح شرطة تيجي قال لا انت علاقتك ويا الضباط زينة، وقلت له انا علاقتي ويا الضباط زينة لان اخلاقي زينة وما مأذي احد، فيجون يمي وسيطرة ما اقدر امنعها. قال زين انت ليش احنا طبينا وانت ما شايل الكاميرات؟ قلت له والله نسيتها، احنا من شديناها بامر مو بكيفنا. هذا التحقيق اللي كان، بس هم ما اذوني يعني ما ضربوني. قال زين هسه بعدين احنا نتفاهم. سووا قالوا انت اقعد على صفحه، قعدوني على صفحه، جابوا ولدي اثنيناتهم وخلاهم اني تقريبا من جوا الغطاء اللي على عيني اشوف شكو جوا. جابوا ولدي اثنيناتهم، ابني الكبير كان قبل ما يجي داعش بشهر مسوي عمليه مال انسداد شريان برجليه، العمليه كلفت 3 ملايين في وقتها ونجحت. فمن جابوهم قاموا بيش يعذبوهم، وطبعا نفس الكلام اللي حكوا وياي هم حكوا وياهم، وهم نفس الحكي صار. فما ما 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 اقتنعوا بالكلام مالنا، قاموا يعذبون بيهم واحد قدامي. هذا الكبير اكو هاي مال بليارد، العوده اللي يلعبون بيها بليارد، يضربون على رجله، سووا شيء فلقه مثل الفلقه ويكسرون عليه، يمكن 2 3 كسروا عليه، هو مسوي عمليه جديده وقام يطفر الدم من رجليه. ورجعوا يعني تعرف انت بوكسات شغلاتهم، عندهم شغلات يعني الله لا يجيبها لاي بشر. عند الله بيربوا الا يشيلوه بالبطانيه يودون 3 مرات، يودون المستشفى، يغمى عليه يودون المستشفى من وراء التعذيب. وظلت هاي مستمره الشغله يوميه، والشخص اللي واقف عليه صوته انا اعرفه لان هو يعرفني حق المعرفه انا شنو، بس ما يعطيني رجله. ومره من المرات خلى مسدس على راسي، قال لي اذا ما تعترف وتقول هذا الكلام اللي انا بدي اقول لك عليه فانت قلت لك هنا مكانك، ونجيب ولدك قدامك نقتلهم. فكان اكثر الامر على القوات الامنيه، يقول انت يعني كنت تساعد القوات الامنيه. فاني كانت هذا الحكي ما موجود، يعني شلون هاك واحد يعترف على نفسه؟ فكان ياذوني بالكلام ويجرحوني بالكلام وياذون ولدي قدامي، لو يعذبوني لي احسن مما ياذون ولدي. فولدي يعني كذا مره قلت لك يدخلوهم مستشفى من وراء التعذيب مالهم، التعذيب مالهم كلش قوي، بنفس الغرفه هي تعذيب هي تحقيق، وبيها غرفتين هي ومشتملات مرافق حمام. لاناني مره من المرات قلت لهم اروح للتواليت، ودوني طلعوني ودوني. المحققين 4، والاربعه جندرمان من هذول الخشنين. واحد منهم اللي قلت لك اللي قال لي انت ابو راد خوش ما يضربني على كتفي، عرفته من صوته، اسمه احمد، هذا من حمام علي، هذا ساكن حمام علي. كان قبل يجي يراجعني ياخذ من عندي غاز وياخذ مني بنزين سيارته. هذا من حمام علي انقتل، حتى بقتل ثاني صار عندي علم برا ما طلع انقتل، كنت اتابعهم لان هذول انا كنت حاقد عليهم. هذول من الجريه مال حمام علي واحد منهم، اما البقيه لا ما اعرفهم لان ما كانوا يحجون، بس هو الوحيد كان يحقق، البقيه بس للتعذيب قاصين، ما يرحمون احد. وهذا الغلط موجود والسب موجود، بس ما قالوا لي يعني انت تنتمي انه، بس هم كانوا يردون من عندي اني ويا من اتصل ويا من انطي للقوات الامنيه معلومات كامله، وكانوا يعرفون عني عن عائلتي يعني بالمنطقه وانا منين اسكن، لان انا اساسا من دياله مو من الموصل، انا اساسا من دياله، فيتوقعون يعني
من الجنوب أنا أميل للقوات الأمنية وأعطيهم معلومات من الموصل على ديالى ما ديالى بتوصل. فهم كانوا هم يتوقعون شيء، يركزوني على الشغلات الأمنية هم بالذات. فهذا كل الحكي اللي كان يوصل لهم اياه وهذا صدام جوبيه اللي انحكم 20 سنه. هذا كانت احنا من نقعد ناكل نتعشى نسولف، يعرف عن عائلتي واعرف عن عائلته كل شيء. ما كنت اتصور بين هو يطلع من جماعتهم من داعش، كان ويانا متغلغل يوصل معلومات الهم. اما التعذيب قلت لك انواع التعذيب، شتي يدب بالك موجود، شتي يدب بالك مثلا الفلقه، التعليق بالبنكه، القلع الاظافر، يجيبوك يجرحوك بالسجين يخلوا لك ملح على الجرح نفسه، على الجرح نفسه يخلوا لك ملح. فانا هاي شفتها من سووا بولدي، وهسه واحد من ولدي اثنيناته رجليه سقط سود، شلون الحائط هذا الوراق اسود، هذا رجليه اسود وراح تشوفهن. زين ابد ما طاب وابد ما يتعالج، وهاي 5 مرات نوديه احنا على تركيا قالوا ما له علاج نهائي، كل شرايينه مسدوده الا البتر، الا البتر. فهذا من ضمن التعذيب مالهم. وتشوف ان شاء الله والصوره رجليه اثنيناتهن سود، شلون القميص الاسود نفسه ماكو دم ماكو نهائيا. وهذاك الثاني ابو الربو لحد الان يعاني من صدره، لحد الان يعاني. 3 مرات ودونا المستشفى. شو يسوون هم؟ بيوم اللي يجيبوهم يعذبوهم يرفع من عيني هاي الغطاء مال القماش ويقول لي شوفوا شلون، ويظل يعذب بيهم قدامي ويعيطون وانا ابكي واصيح. متت الا شويه، انا متت الا شويه. هسه حتى ضغط سكري كله صار بيه من وراء هاي الشغله. ظلينا احنا 15 يوم على هالبهذله، وبالسجن اكو هذول الجماعه اللي وياي بالمنطقه نفسهم هم نفس التعذيب ونفسه، فياخذونه سوا ويدونه سوا. فالتعذيب مستمر. انت من يجوا يعني ظل قاعد بالقاعه وخايف لينهوك، لان هم مسويين علينا 4 تهم، 4 تهم. زين ما تعرف انت حكمك شنو. لا صرنا احنا ما نعرف اكو غايب، بس هم من نزلوهم ويانا. بنتي كانت في وقتها العرض واحد، هي كانت حامل وتوها جايبه، والطفل مالها ما صار له عمره يعني شهر. في وقتها من هي كانت ثاني قلت لك كنت بغير بيت وهم بالبيت الاول كانوا، فمن قامت تصيح على مود اخوتها هم اخذوها لكو رجلها كردي. 2 الطفل ما خلوها تاخذه وياها، شبرا الطفل على زوجتي الاولى، فما خلوها. هذا الطفل من بقت هي 20 يوم بالسجن، احنا ما نعرف هي وين بها مكان، بس هي من دخلوها ويانا، هي والنساء اللي ويانا نزلوهم ويانا بهذا الموقف. اما بعدها ما شفنا وين راحن. بعدين هي من طلعت سولفت قالت يابا احنا وياكم بنفس السجن، اكو غرف خاصه بس للنساء، يجي النساء يعذبنا ويجون هم يتحاشون بينا بس بصيغه مو مباشره، بس بالكلام. يعني شبه دليل يصير تعدي بس ما يقدرون، ما تعدوا. وعلى اثرها من طلعت البنيه ابنها 4-5 ايام هذا اسبوع، ما طول اسبوع توفى من اثر هاي الحادثه. ابن هاي بنتي. وتعرف انت بنتك ماخذها وعارضه هي تصير، يعني الليل كله ما ننام. احنا بمصيبتنا ومصيبه اكبر صارت. وفي وقتها احنا وراها مباشره بنتي الثانيه متزوجه مقاول، هم عدم دفع المبالغ، هم قتلوها هي ورجلها وعافوا اطفالها، واطفالها عندي هسه كبروا بعمر الزهور، صاروا هسه واحد 19 و18، وهسه سويت لهم راتب وبده ياخذون راتب. هاي بنتي الثانيه هم ذبحوها هو واخويا بنفس الوقت همينه ذبحوه وخلوه على شو اسمه على التواصل الاجتماعي، طلعوه عرضوه شلون يذبحوه. فتعذبت هوايه، يعني قهرت هوايه، تاذيت هوايه.
زين بنتك بعد ما طلعت يعني ذكرت لك انه هاي المكان كان بيها انتم كان معكم نفس البناء نفس البناء. زنازين اخرى خاصه للنساء. زين ما ذكرت لك شلون كان يعني شلون كانوا يتعاملون معاهم، نوع التعذيب اللي كان النساء يعذبون واللي يعذبون السجانات الداعشيات، هل كانوا من الموصل مواصله، اللي كانوا اطراف المدينه مثل ما نقول باب العرب، اللي كانوا من خارج العراق اصلا بشكل عام؟ ما ذكرت لك هاي التفاصيل؟ بلي ذكرت، قالت هي من اطراف الموصل، يعني عرب هذول اللي يعذبون بهم، وعندهم وحده سجانه هذيك اللي هي مسؤوله عليها انجليزيه، كانت من ضمن اللي يعذبون، كانت انجليزيه، بس هي اذوها هوايه بوقتها البنتي، وقالوا اكو 2 3 معاي بنفس هذا عدموهن، حتى كانت واحده منهن حامل هي وطفلها عدموها على اساس شغله اخلاقيه. قالت يابا الفلقه العضاضات هذني يجن بالجسم يعضن، اكو آلة عندهم من هاي الحديد يشيل عن اللحم من الايد، هذه قالت موجوده. وقالت يشيلوه بالبنكه تعليق تقريبا ساعه ونص، هاي تعليق هاي للمراه، بس انا اقول لك ملبسيهم تراكسودات يعني للعوره مالتهم، قالت هي يعني حكت هذه، قال لبسونا ملابس كامله مثل البيجامه يعني ويعذبونا. بس هم هذول الشيوخ مالتهم ما يسموهم هذول، هم يجون يعني يتحارشون بالنساء، يتحارشون بداخل السجن بالنساء، بس ما يعني سووا شيء. قالت ما سووا، بس انت حلوه وانت شعرك اصفر وانت كذا، من هاي السوالف هذه. فهم كانوا حشاك ساقطين، يعني ساقطين خلقيا، وما عندهم رحمه ولا عندهم شفقه لاي بشر. وبالنسبه للبنات اللي ينعدمن، واحده بالانتخابات كانت تشتغل، يعني من يجون ينتخبون تاخذيه تنتخب، وواحده كانت محاميه. هذين الاثنين وياها كانوا بنفس الموقف، هي غرفه صغيره كانت وخالين 3 بها. هذين اللي راح تقول واحده كانت محاميه وواحده كانت تشتغل بالانتخابات، فاخذوهم ما رجعوهن، حتى هاي ام الانتخابات كانت حامل. اخطر مكان اللي احنا كنا بيه، لان هذا تابع للامنيه، هم امنيه ذولا، واقوى شيء هم الامنيه من الدواعش، وكانوا اقوى شيء هو هذا اللي شفناه احنا من التحقيق والقضاة البيه والتحقيق البيه، كانما دائره شلون عندنا مخابرات بالحكومه، نفس الطريقه ونفس الاسلوب، واقوى شيء هو هذا كان التوقيف مال الامنيه، ماكو بعدها. السجن عباره عن مكان يعني شلون اوصف لك اياها، متوحش. اولا مو نظيف، ريحته كريهه. 2 الخوف والرعب 24 ساعه بقلبك، ما تعرف باي وقت تموت. 2 انت قاعد بالقاعه، بس ذابيلك من هذا القران موجود، تقرا قران وتصلي فقط وتدعي لربك، اما غير شيء ماكو. سجن مرعب، خوف 24 ساعه، ميتين، احنا ميتين يعني موت محقق. اما اصوات اشكال، اكو اصوات جوا بداخل القاعه، اشكال، من تطلع للتحقيق تسمع اصوات، ومن داخل القاعه تسمع اصوات توصلك للقاعه. هاي القاعه احنا من دخلنا بها ما يقارب 300 سجين موجود بها، لان هم يجون الصبح من يقعدون على الصلاه، لازم كل واحد يقول 1 2 3 الى ان فنسمع هذا العدد 300. وراها اخر شيء وصل 280، صاعد وينقص، يصعد وينقص، وهكذا. والاغلبيه العظمى ناس بالجيش، ناس بالشرطه، هذول طبعا عدموا واحنا موجودين، عدموهم لان ما مسوين توبه هذول اللي عدموهم. وناس من عندهم هم من داعش ساجنيهم ويانا، من عندهم من داعش عندهم اخطاء على اساس وساجنهم،
فانا اتوقع هم كانوا هذول ياخذون معلومات من الداخل. اما شغلات ادويه، شغلات صحيه ماكو نهائيا، ماكو. يعني هم يتمنون الشخص يموت جوا، بس يجينا الاكل، والاكل كان جدا بسيط. يعني يجينا بس وجبات اكل، مرات الصبح جبن وصمونه، وماكو بطل ما يطق من هذا القلاص الواحد هذا الصغير تمشي نفسك به. وتواليتات اكو بداخل الموقف، داخليه 4 من هاي الوسخه همينه، 4 جوا داخليات هي تسبح بين، هي تنظف نفسك بها. واما علاج ما علاج لا ماكو، ما حد جانا، ما جابوا كل شيء. القاعه كان طولها تقريبا 15 متر والعرض مالها 5 امتار، وبداخلها الصحيات قلت لك عليها. فكانت احنا نتعايش واحد بصف اللاخر، مثلا البطانيه نام عليها 4، ومن ناحيه المشي ما تقدر تمشي، يعني لان مكان ضيق حشك، كلها حشك. شلون احنا عايشين بها؟ واحد يحكي هم الاخ، يعني انت اذا همك صعب اكو اصعب، فنقضيها هذه الشكل. اما الاكل مالهم يجيك الريق الصبح الساعه 5 الصبح، جبنه واحده وصمونه، وقلت لك هذا القلاص صغيرون المي. الظهر يجيبون لنا تمن وخالين فوقها مرقه، ما ينكال نهائيا، بس مجبور اللي جوعان ياكل. وكنا مشترك سوا، وما القضيه يعني يستاهلون وياك ابد. انت ما تشوفهم هذول بالباب، ما تشوفهم ولا يجون عليك ولا يسألوك، ولا انت بوقت الصلاة يجون فقط، وبوقت اللي يريدون ياخذون واحد من عندنا يجيبوه ياخذوه ويروحون. اما بقية اليوم ما تشوف كل حد، ما حد يجي عليك، وتخاف انت بداخل السجن تخاف تحكي، لان اكو موقوفين من داعش ويانا. وكان اتذكر متعهد يجيب لهم الاكل، اكل صفر، هو يجيب لهم اياه المتعهد، ما يطبخون هناك، لان اكو اشخاص مدنيه تجي هم طباخين، هم اللي يجيبون الاكل يوزعوه. يعني الاكل كان ينطبخ داخل الدائره ولا كان يجي من خارج؟ من خارج يجي. الموقف هو بداخله، يعني بداخله اكو حمامات وتواليتات بداخله، وقلت لك اني وسخات. ما كانوا عندهم جدولهم، ما احنا الجدول بيناتنا، يعني اللي تكرم محصور هو الا سنه ياخذ سنه ويطب. المي كلش قليل، بعض الامرار ماكو ميت، بالصلاه نتيمم، يقول نتيمم بالحائط، هم يمرون علينا يقول تيمم بالحائط وصلي. فصوابين قليله جدا، يجيبون صابون من هذا العادي يذبوه جوا، 4 صابونات 3 صابونات. اما سبح ماكو يعني، المي قليل، انت بس تروح تقضي الحاجه مالتك فقط وبتدوب، يعني لان السجن كبير والتواليتات قليله، يعني مرات ما تلحق على نفسك لهالدرجه. زين ثقة الماء كان قليل واحيانا يكون مقطوع، زين من كان يجي الماء كان موجود متوفر، كان اكثر ما يحاول بيغلي بس ما يبيغلي. بالنسبه في فتره من الفترات صار اكثر احد التواليتات المراحيض نسد صار فيها طفح، واذا صار طفح منو كان يفتحها؟ انت ولا كان يجي احد من الخارج يفتح الكليه؟ قلت لك هي وصفه، وهاي كل الاجراءات كلها علينا. اما ماي حار ماكو، ماي بارد احنا ما نحصله، ماي حار ماكو، يعني ماي قليل جدا، قلت لك كلش قليل. مرات من هذا الماي اللي يبقى عندنا مرات نحاول يعني نغسل به، حتى من تاكل مثلا يجيب لك اياه التمن والمرق زفر، ما تلحقت. شغلتنا تعبانه حيل، كانت تعبانه حيل تعبانه، ووسخ كان هذا الموقف، وسخ بشكل. كنت يعني اثناء دخولك للمرحاض
كنت تحس نفسك انه انت ماخذ راحتك، اكو خصوصيه ويك انت، يعني هلا كنت تتصور نفسك انه انت مراقب من خارج المرحاض، او اكو نوع من التشويش عليك، او نوع من الملجة عليك انه لازم تطلع من المرحاض بوقت معين. يعني تحس نفسك انه انت مرتاح. كان خاصه بعض المساجين اللي تكلمنا معاهم قالوا انه احنا ما كنا ناخذ راحتنا غير فقط بالمرحاض ونفكر مع نفسنا بالمرحاض، لان ما كنا نرتاح برا، لان الوضع كان برا مشوش وما في ثقه بين المساجين. فانت كنت يعني وضعك انت كنت تاخذ يعني مرتاح، يعني تحس انه انت خصوصيتك داخل المرحاض، ولا كنت تحس نفسك مقيد او مراقب؟ والله نحس مقيدين ومراقبين بنفس الوقت وما مرتاحين، والموت أهون من هاي العيشة، الموت أهون من هاي العيشة. كل مرة نطلع نريد نشوف الحياة اللي احنا عايشيها كبشر، ماكو. احنا هناك عندهم تكرم حيوانات، مو بشر، حيوانات، معاملتهم ويانا حيوانات، ما عندهم رحمة. احنا في وقتها الساعة 4 الصبح جت طائرات ضربتنا 4 الصبح. انا اتذكر لان احنا نايمين نخاف لا يجونا ياخذونا قبل الصلاة. انضربنا احنا، من انضربنا القاعة اللي بصفنا مباشرة، القاعة لزق علينا واحدة بصف اللوخ، فاحنا ندحق الحيطان ترسل دم، انت رأس لحم، يعني اكو سجناء بيها. وقلت لك اكو هذن المحاجر هم ماتوا بيها. بس انا في وقتها ورا ما صفت الامور شيكوا حسب قولهم قالوا 70 واحد من السجناء، اما دواعش كان ولا واحد اكو، ولا واحد. وبنفس الضربه من هذا هم كلهم انهزموا، خلوا بيبان مقفوله علينا وانهزموا وانضربنا احنا. ولا داعشي كان موجود ولا داعشي مات بذاك الموقف، بس احنا السجناء اللي موقوفين هناك موجودين. من جو ورا ما صارت الضربه جو علينا، شالوا طلعوا القتلى والجرحى، طلعوهم هم، ما عرفوا وين ودوهم. بقينا احنا، رجعوا علينا ثاني يوم، ما اخذونا بنفس اليوم، ثاني يوم الصبح الغبشه جو طلعونا بسيارات مكشوفه مثل ما قلت لك عسكريه، وخلونا بيها. ومن خلال طلعتنا شفنا الصواريخ المذبوبه بالقاع، من هذا الصواريخ الطويله ام البروانه اللي انضربنا بها احنا، البوش مالها موجود كان يم الباب. انا شفت ركزت عليهم، عاد ودونا ما شدوا عيوننا، ودونا وين؟ فررونا الموصل تقريبا كله، ودونا على هاي الاستخبارات. بقينا هناك تقريبا 5 ايام. احنا بينا تقريبا 30 واحد بغرفة صغيرة 4 في 4، 4 في 4، وعلينا حراس 4 كانوا. جاء الأمر علينا ورا ال5 أيام يودونا وين؟ على القائمة مقامية. ودونا على القائمة مقامية. أنا وولدي أول ما صاحوا اسمي، طببوني على القاضي مسجود عيوني بغرفة لازميني منها، وما طببوني على القاضي سألني نفس الأسئلة هذه اللي قلتها: أنت شيعي؟ أنت ليش خال كاميرات؟ أنت شنو علاقتك بالشرطة والجيش؟ أنت كنت ضابط بالجيش سابقا؟ قلت لهم لا، أنا نائب ضابط كنت سابقا بالجيش. فنفس الأسئلة سألنا إياها، جاوبت كلهن عليها. وراها مباشرة طلق سراحي، مرتين طببوني وطلعونا القاضي، آخر قال إفراج اطلع. أنا من طلعت يعني سألت أهلي، قالوا إحنا يوميا نجيب الباب ونسألهم، يقولون ما موجود، ما عندنا هيك اسماء، ما موجودة عندنا، ما ينطون نجدة، فما كانت اكو زيادة. هم أساسا ناكرينا كانوا أهلي قرايبي العشيرة تجي، أصدقائي يجون، الأخوة يجون، ماكو هذا الحكي، يقولون ما موجودين، ما عندنا إحنا هاي الأسماء، وهذا مو سجن، هذا هيك بس تحقيق عندنا هنا، ما يقولون هذا سجن. هذه حتى في وقتها هذا جاري عندهم سيارة مالته ماخذيها وياه، جابوه هم أهله جو على السيارة، يقول لهم سيارة هم موجودة. المهم هم كانوا يستخدموها لهم شغلاتهم الخاصة. أما تحقيق ما تحقيق، قلت لك هذا جاري 24 ساعة علينا احنا
كنا يعني انت رايح مكان ما تفكر بيه، عايش تموت، يعني 100% موت محقق بهذا المكان. ما كان اكو اتصالات، ولا كان اكو واحد يقدر يقول اعطوني تليفون، اكو واحد يقدر، واسطات ماكو جو بالداخل ما حد يطبقنا. اما بيناتهم خارجيه ممكن لان انا حسب ما استمعت اكو ناس تتواصل وياهم على مود بفلوس بسياره ما اعرف ايش، فينطون موعد والكذب كله كذب، ماكو كان القتل 100%. اللي خلصنا هو القصف، لان في وقتها كان التحقيق جاري، ولو باقي التحقيق ما مقصوف، باقي التحقيق كان احنا رحنا بتهلكه، حقيقه، لان ما حد يتحمل تعذيبهم كان، لا اني ولا يعني بالنسبه لي ما اذوني، بس ولدي بس احنا اللي خلصنا القصف هو حولنا من هذا المكان الى مكان الاستخبارات، وحولنا من الاستخبارات للقائمة المقامية، وطلعنا على القاضي، طلعنا افراج، لان اكو المنطقة بيهم 40-50 واحد رايحين دازين عليهم، رايحين شاهدين علينا، قالوا هذا البشر ذولا كلهم احنا كلهم زينين، واهل المنطقة وما عليهم كل شيء، ماخذين شهود من المنطقة ورايحين على المحكمة اللي بالقائمة المقامية وشاهدين هناك. والتحقيق هم بنفس الوقت قلت لك يعني ما كمل، لان القصف هو عاق التحقيق، ولا لو باقي بالتحقيق لا احنا منتهيين. ربك نجانا، ربك من فوق. موجود، انا صارت عندي ضغط وسكري من وراء الخوف مالتهم الرهبه، لان هم كانوا كل ما يحكون انتم محكومين بالاعدام، كل ما كانوا يتحققون يعني انتم محكومين بالاعدام، لان انت هاي التهم اللي مالتكم تنعدمون بيها. هاي وحده. اثنين، اني بنتي 3 اشهر، اكثر من 3 اشهر تعاني من اضطراب نفسي، هاي اللي ياخذوها هم، يعني ما تخاف تيجي عليها بالزاويه خاتله الشكل، اخاف احد يضربها، اخاف كان عقلها يوزن بلد، لكن بقت 3 اشهر هي تعاني من الآلام اللي يأذوها أكثر من عندنا، احنا مأذوها أكثر من عندنا. ف3 اشهر آخر شيء هزمناها لدهوك هي ورجلها، يلا ارتاحت هناك يعالجون بيها. احنا بوقت داعش هزمناها بفلوس حلوة هي ورجلها، وديناهم على دهوك، هي هاي اللي طلعت مسجات. ما اقدر ابقى هنا، ما اقدر، ماتت الا شوية، والحمد لله والشكر هسه قاعدة لحد الآن بدهوك. قبل داعش كانت حياتي يعني فل الفل، حياة كانت حلوة ورغيدة، ومن كل النواحي، ماديا معنويا نفسيا موجودة، وتعرف أني عائلتي زينة وياي وبيتي وما محتاج كل شيء، ووالد مالي قوي كان يجيني، وعايش أحلى عيشة، الغرض اللي يريده أخذه. أما بعد ما انسجنا ودخل داعش وانسجنا احنا، تغيرت 24 درجة. أولا أنسى شغلات ب5 دقائق، أنسى الحاجة، تعطيني اسم تقول لي هذا احتفظ بهذا الاسم، ورا 5 دقائق أنساه. حالتي النفسية انهارت. زوجتي الثانية اللي أنا أحبها كنت أكثر من روحي ماتت بسببهم. بنتي الكبيرة ماتت بسببهم. وش تريد مني؟ شلون أعيش؟ الليل كله أحلام مزعجة. زين، عصبي جدا، ما أطيق، يعني تجيني حكاية رأسا أتنرفز عليها. راح ذيك الونسة، راح ذيك الكيف، راح ذاك الرغد اللي أنا كنت عايش بيه. الحمد لله والشكر عايشين، وعندنا، ما أقول لك ما عندنا، ما مدينا لحد بشغلنا وبتعبنا، هاي مال الشهداء تجيني، وعندي مال تقاعد مال الجيش يجيني، وولدي شغالين والحمد لله والشكر. بس تلقاني 24 ساعة طافر، أطلع أركب المطار مالي وأطلع أهج، أشوف لي قهوة مكان أقعد، أروح مكان هيك، ما مثل قبل، لا شغل ولا نفسية ولا أعصاب ولا عائلة اللي كنت أنا قبل حاضنها كلها، ما لي شغلة بكل شيء هسه. يعني حياتي تغيرت 24 درجة. فداعش نقمة،
وداعش جابوا لنا اياه نقمه ينتقم من عندنا، والله ينتقم من كل من جابه، والله ينتقم من كل السبب بدخول داعش علينا. خسرنا احبابنا، خسرنا اصحابنا، خسرنا عوائلنا، خسرنا نفسنا. وداعش ظلم، مو ذاك الداعش يقول انا اسلام، ماكو اسلام، ما عندهم اسلام. هذول اليهود اشرف منهم، اليهود احسن منهم، ما سووا مثل ما هم سووا هذول. فاحنا حياتنا كنا اللي شفناها فيلم، عباره عن فيلم بس ما ينسي ولا انساه ولا انساه. حياتي بحياتي كلها ما انساه، كل ما انام اني اتذكر الاحداث ماله، كل ما انام اموت 100 موته.